يا ناري يا عزيز، فين مشيتي؟ يا ناري، وليت البحر. ماما، ماما. نعم عزوز. بغيت نمشي للبحر، شحال هادي ما مشيت للبحر، اديني للبحر. حتى الصيف وقدك للبحر، ماشي هاد الصيف، الصيف الاخر. واش البحر ما كاينش دابا؟ كيجي غير في الصيف؟ والله الا فكرة واعرة يا عزوز. سوسو، يلا نمشيو للبحر نبدلو الجو شويه. سير للسطح ياك ودير راسك كاين في البحر، تخيل راسك كاين في البحر. الا كان الجو سخون ردو بارد، ولا كان الجو بارد ردو سخون. الباب كيدق. عزوز، سير حل الباب، الله يجعل السلامه، شكون اللي جا تاني؟ غتكون غير صاحبتك كروفيتا ولا برغوته ولا برغوت. عزوز، تحل الباب. يا وليدي يا عزوز، لاباس؟ ما كاينش داك لك شحال مرة ما تجيش الا ما جبتي لي انا شي حاجه. وراني جبت لك شي فوينيدات يا وليدي يا عزوز. فينيدات؟ انا bijou، بغيت انا تشيبس ولا دانون ولا بيتزا ولا شي تاكوس. يا وليدي يا حميد، لاباس؟ لاباس امي، على السلامه، على السلامه، جات من الحج. ايوا يا بنيتي، ما كرهتش نمشي للحج يا بنيتي، يا الغالب الله يا كانت بغيت نمشي واحد الوقيته وساعة تضرب ليا الفلوس. وملي ندير لاباس امي غنديك للحج. ايوا بقى تحلم احميده راس الميده. ومالك حقرتيني ولا؟ كلشي ممكن، وحتى انا ما درت انا والو. عزوز يسال عليه الله ويتعاون معانا، ياك عزوز؟ اه الوليد، راه غنقرا مزيان وغنولي شيفور. ديال الطياره؟ ولا الوليد ديال l'hélicoptère اللي فيها الفرفاره اللي كتكون في السماء كتقول، غنخدم فيها. وطفرناه بدوك النقاط اللي كتجيب. ما قلتي شيفور ديال ال triporteur، ما قلتي شيفور ديال البيكالا او l'hélicoptère، لاباس. وانت يا اجده، اشنا هو الحلم ديالك؟ ايوا الحلم ديالي يا وليدي يا عزوز هو نتزوج. ايوا خاصني نشوف شي راجل نتعرف عليه في سناب شات والفيسبوك والواتساب ولا الواتساب ولا سيقولوا ليه. اويلي على تزوجي، ما بقى لك والو تموتي كتقولي تزوجي. اويلي على انا شي باليوم ومازال ندردك بحال العاود، وهانتي شوفي ومازال ندردك بحال العاود، واش تيني؟ امي الله يهديك، انت جلسي الارض. انا فين مشى جدي؟ راجلك اجده. ايوا جدك يا وليدي راه حرق الطاليان شحال هادي قبل ما يتزاد حميد، واقيلا مات ولا تزوج ولا الله اعلم. حيت كان راس طرو بحال حميد خلى الشيبانيه وهرب. علاه انايا كنفكر نهرب؟ ايوا شكون اللي يعرف، بحال والو دير يا حميده راس الميده، شي نهار تهرب. علاه كاين شي واحد كيهرب من الحبس؟ جده، جده، راه اليوم غنمشيو للبحر وغنعومو، كتعرفي تعومي؟ بصح يا ولادي غنمشيو للبحر، ايوا دوني معاكم، وحتى انا راه بغيت نعوم. وشكون اللي قال لك حنا غاديين للبحر؟ وسوسو، وخلينا نمشيو للبحر انا وعزوز وامي، الا ما بغيتيش تمشي انتي بقاي هنا. ايوا راه مزيان نمشي معاكم للبحر، وما ربنا نتلاقى مع شي قاوري ونتزوج به ويديرني لطاليان ولا فرنسا. فرنسا؟ على وجهك ديال فرنسا، ما بقيتيش غادي للحج؟ ايوا راه من فرنسا الحج ان شاء الله. وقاوري كاع امي؟ ويا يا وليدي، وقاوري شي شيباني بحالي ومازال ما مزوج. هي غادي تديني معاك امي؟ فين غادي تديك معاها؟ فين مشات هي بعدا؟ صافي بلا ما تديني امي، غنشوف شي شيبانيه تديني حتى انا. واسكت راه استروا لك الشيبانيه ولا الشيباني. وصافي صافي، راه كنضحك عليك، غير كنضحك معاك. ويلا نمشيو للبحر. عافاك ماما، نمشيو للبحر عافاك، ولا نجيبو البحر لهنا؟ يلا جمعوا حوايجكم نمشيو لهذا البحر كاع، اش غنديرو هنايا؟ يلا. oui ماما oui، واخيرا البحر، oui oui، يا والله الا فرحتني يا بنيتي، غنمشيو للبحر باش نتلاقى مع شي قاوري يتزوج بيا ويصاوب لي القواعد باش يديني لفرنسا. والتلفازه فاش نتفرجوا في البحر؟ غنداو يعوموا المنطقة والفسادة إلى فيها الناس. ماما، ماما، فين هو الشورت ديالي باش نعوم؟ الشورت راه مصبن، البس الميكا، شوف شي ميكا كحلة ولا بيضاء ولبسها. فين هي الميكا ماما؟ والله الا شوية ما نزل ويفي، خاصها شي حاجة اخرى بلاتي الشطابه باش نحيد الزبل. وفاش غنمشيو بنيتي للبحر؟ في الطيارة ولا ال train؟ غنمشيو في الطوبيس، ياك عندك باش تخلصي؟ انا راه ما غنخلصش عليك. وما عنديش باش نخلص، ولكن غنمشي حارقه في الطوبيس. ما عندناش شفنا هذا شي شهر مازال ولا لا؟ حميده راس الميده. سير غسل ديك الكوكوت في الماء ديال البحر وجي، راه ما جبناش الماء. واخا سوسو. ماما ماما، شوفي الناس كيضحكوا عليك حيت كديري العدس، علاش ما جبتيش البيتزات؟ واللي بغى يضحك يضحك وانا مالي، راه ما كاين ما احسن من العدس. وانا البحر زين والله الا زين، وشحال هادي ما جيت للبحر، 20 عام واقيلا غنمشي نعوم. وانتي جلسي هذيك الشيبانيه ما تشوهيناش، جبتي الشورت بعدا وانتي كاع ما جايبه الشورت وباغي تعومي. ماما ماما، انا غنمشي نعوم. وعندك يديك البحر عزوز ونرجعوا للدار بلا عزوز. فين غيديني اماما؟ راه انا اللي غنديه. وين الدار البحر غتولدي شي عزوز اخر ساهله. وسوسو راه الناس كيضحكوا عليا. وتجمع راسك حميده وشوف راسك اش كتقول، ولا غنوض نسلخك هنا بالسلطة ويبداو يضحكوا عليك الناس. انا غنمشي ماما نعوم. ايوا عوم غير حدا الكشكوشه، حدا الدراري الصغار. نعوم حدا الكشكوشه باش يضحكوا عليا الدراري؟ لا غنفوتك شكوشه شوية اماما. وسير عزوز عوم سير، راه عرفتك انت عوام خطير. ولدي حميد راه واحد القاوري، سولو واش بغا يتزوج. ايه مدام، إيه monsieur. Oui, monsieur, ça va? Ça va beaucoup beaucoup beaucoup، et toi ça va beaucoup? Ça va bien, merci beaucoup. Viens viens titi ici pour manger العدس avec moi والوالدة و ma femme سوسو titi. Oh oui. C'est quoi العدس? العدس العدس c'est العدس avec le كرعين، il est بنين beaucoup. Oui, c'est bon العدس avec le كرعين. وحامي واش حنا قيدي دوك القاوري العدس ولا مرض لينا هنا ومات؟ ولا سوسو راه غادي يعجبو ياك امسي القاوري العدس il est bon bon. Ouais, et très beau. ايوا قول لي يا وليدي يا حميد الا بغا يتزوج بيا باش يديني لفرنسا وغديك معايا ولدي حميد. هذيك الشيبانيه واش حماقيتي؟ وانت سيري عندي بعدا وخلي عليك حميد. مسيو القاوري mon الوالد الوالدة mariage avec toi OK. Moi? Oui ولا السالي يقولوا ليها تزوج بيا وديني لفرنسا. Oui. Je ne comprends pas, madame, beaucoup. Je ne comprends pas, madame. Non monsieur قاوري c'est le mademoiselle non madame mariage avec toi OK. Ah ouais, c'est beau, c'est beau. Ok, mademoiselle. صافي الوالدة راه موافق قال لي. البحر بارد كاع ما عرفت واش بارد اخلع. بابا بقيت قاده نزغل نقراو الفاتحة. تقراي الفاتحة في البحر؟ ايوا حتى نمشيو للدار بعدا وقراي الفاتحة، وديك الساعة تاع نتهناو منك سيري لفرنسا ولا سيري حتى لامريكان. ايوا مبروك الوالدة. Monsieur مبروك مبروك. Tu vas avec moi à ma maison pour tu le mariage et le عرس ou le شطيح avec beaucoup beaucoup de chichi. Ouais, moi je cherche une femme marocaine, mais le شيباني comme ça. Ouh. Tu cherches beaucoup. يا جابها لك الله حتى لعندك. و moi شوفي غنبقى ندير لك الحريره وندير لك الرفيسو وندير لك العدس مع الكرعين والتقليه وشوفي غادي وتكوبي. ايوا السير يقول لي ما بقيت عاقلة، انت نسيت الفرونسي. Ton madame le fait beaucoup beaucoup de ماكلة avec toi. Moi j'aime beaucoup le poisson de tagine. Et le fait le شوايه de sardine. Tu sais le شوايه de sardine? Ouais, je sais le sardine de la boîte comme ça. Oui, le marocain de Warraf. Ok. ايه le قوري tu sais le ماكلات عجيبة c'est ça. Non, madame, non. Le problème à la maison de regarder le مقلات عجيبة comme ça. وتخلي القوري ما تخلعيش يا سوسو، راه امي دبرت على الهمزة. ولا واه الكسرة ماشي الهمزة، طفرناه. ماما واش الساعة؟ ماما واش الساعة؟ ماما لا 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 الدار البحر. شكون اللي دا الاخر؟ البحر اللي دا ولدي ولا ولدي اللي دا البحر؟ ورا البحر اللي دا عزوز. واك واك اي والله بلاتي بلاتي حيد العز باش ما يتكبش. واك واك اي والله ولدي غرق. واك واك اي والله ولدي غرق. واك واك اي والله. اويلي اش هاد الزرع عندي؟ نتزوج بعدا بالكاوري ويديني لفرنسا، او ديك الساعة ندير البحر. يا ناري وليت البحر، يا ناري يا عزيز يمشي، يا ناري وليت البحر. غنمشي نقلب على ولدي عزوز، ما عرفين دار البحر، وقيلا دار فرنسا، غنمشي معاه. C'est quoi ça? C'est quoi ça ولا؟